انا دابا في كازا. جيتي من السفر؟ شوف انت مالك على الحالة؟ انت ما قلت لك، واش انا قلت لك ديري هكا وقلتي لي بغيتي الفورمة. ناري قهرتيني، ناري قهرتيني، ناري ملي كتدخلي وانت باغا نخرج، باغا ندير، باغا نفعل، طيبة فرج، غادي نخرج، غادي نخرج، غادي قهرتيني. سير اختي بعدي مني الله يرحم باك. هذيك السيدة اش دخلتي لها في الوسط براسها؟ غلاضي ديري فعلي تردي. هادي السيدة راه غادا تسطى. واش تاعت الله النهار الاول خديتها هكا ولا ماشي هكا؟ كانت واحد الطبيبة في واحد ال groupe في فيسبوك واعرة كتقاد la taille، حيت عييت المهم تنبقى بحال هكا. شو هادشي خايب دير؟ واه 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 تبارك الله، واه واه واه. وتا سعيد ولد الحوات ناضي تا هو تبارك الله عليه. هاد الدريه كانت مع المذكوري جات عند ولد الحوات تبارك الله. الصراحة انا ولد الحوات قال لي جي عندي، ها هو قال لي خاصك شوية، فهمتي؟ صراحة مات عليا كما انا بغاني. اش عندك؟ اش عندي؟ اش عندك؟ هادي forme هادي عندك انت دابا، دابا هادي forme عند العيالات، دابا بيني وبينك هادي forme. وانت كامل مكمول، انت كامل مكمول. انا راه راجل، انت راك مراة، انت خاصك تكوني تبارك الله، راك عارف الراجل اش كيبغي في المراة. عرفت واش كيبغي في المراة؟ كيبغي فيها الشحمه ويبغى تبقى تقلقل قدامه، اما المعقول ما بغاهاش ياك، مراة اللي تصون وتحافظ عليه. ولكن ماشي مشكل، انا وانت ويطول الزمان ويقصر وغادي نعجبك ان شاء الله. الله يحفظك، الله يرحم لك الوالدين. انا بغيت نشوف هذاك الشيء اللي قلتي لها، هذيك الفورمة بغيتها تقاد صافي، انا ما نبقى نشوف حتى شي وحده مزيانه. راه عيب عليك والله تا عيب عليك هادشي اللي كدير معاه. من النهار الاول ملي ما عجبكش علاش تزوجتي بيا؟ وانا النهار الاول الصراحة على الوالدة الله يهدي عليا وصافي، اما انا راه ما فيكش كنشوف. شوفي ديري معايا حد مزيان. دابا مثلا انا بغيت نتزوج ياك، وبغيت شي وحده تبارك الله طاره وطوناج، وبغيت نعطيك زعما عوض ما نمشيو للمحكمة ونتجارى ونديرو زعما طلاق اتفاقي، نعطيك رزقك اللي كتسالي وبلا ما نبقاو نتجاراو في المحاكم. جوج كلمات غنقولهم لك ما غنعاودهمش، كتعرفني ملي كنقول جوج كلمات الا الطلاق ندير اي حاجة على قبلك. ياك بغيتي غير طاره و tonnage، انا غنفوت tonnage وغنفوت غنولي طون ماشي tonnage. وما تبقاش تعصبني، انا ما كنبقاش نعرف اش كنقول الا الطلاق عبدو. ياك بغيتي انا غنتقاد، انا غنتقاد. يلاه وريني انا غنتقاد، هادي قهرتيني به. انا راه شوف العيالات تبارك الله كل وحده كتخرج في الزنقة وحده تنسيك في الاخرى، انا كندخل للدار كنبقى نشوفك بحال عود ديال السيلو. عود ديال السيلو باز راه كنحشم، ما كون وريتك التليفون وشفتيهم كيدايرين كون حشمتي من راسك، كون راه براسك نتايا مشيتي زدتي في الطاولة وتقاديتي. ولكن انا حيت كنحترمك ما كنبغيش نبقى نشوف في الرجالة، ولكن دابا الا بغيتيني نولي forme راه نقاد، راه ما طلقنيش. يلاه سيري بيني لي نشوف هاد الفورمة هادي. يلاه صافي انا عطيك شهر، من هنا لشهر نشوف هاد الفورمة هادي كي غتولي. شهر؟ شهر بزاف بزاف. شحال بغيتي نعطيك؟ سيمانه؟ 15 يوم نولي bombe. يلاه وريني ال bombe. صافي صافي وقول والله ما تزوجش عليا. وما غنتزوجش عليك لاله. صافي يلاه سير. انا مطلب الله يعافيك كامل والله الا هادي منوض على وفاطمة الزهراء بنيتي كيف نغدا لا غدا لا والو. والو ديال لا غدا لا والو. انا وعرفتيني بنيتي انا مشيت ناخذ الدواء بنيتي من البوليوم زعما كنطلعت باش نتقوت على شوية. علاش مالك؟ انت امي انت امي انت ضربيني تسمع الصوت. ضربي امي ضربي ضربي ضربي. كيفاش ضربي؟ ها ضربي ضربي. لا لا انت شتي تبارك الله. انا شنو تاني؟ ولقيتو كيتفرج تاني وسعيد ولد الحوات وداك الشيخ ديال المذكوري ويا ما بالك. لا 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 تسطيتي. لا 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 مشيتي فيها. لا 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 صافي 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 صافي. انا بغيت نسولك اهو شنو؟ ملي ولدتي خمسة كنتي كتفرجي في سعيد ولد الحوات ياكي، وانا ملي كنتي باغا توحمي عليا كنتي واقيلا تفرجي في كابور وهذوك جيت بحال العود السمسي. ومسطيه ومسطيه راه غتبقاي تابعه غادا تسطيه مسطيه. راكي غلاضيتي كي ضعافيتي اللي فيه شي لوله فيه شي لوله. نقول لك جوج كلمات، راه هو غادي يبقى تابع داكشي حتى في الزنقة، راه يخليك في الزنقة ويتبع داكشي اللي على بالك. وسمعي امي، سمعي امي، نقول لك جوج كلمات. خمسة ما تدورش بيا امي، اللي يكون راجل تدورش بيا في الدار. علاش؟ تبارك الله امي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوفي ولي طلع. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوسواس دخلك لدماغك ووليتي باغا تشاركي اختك مع راجل. لا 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 لا، دابا هو غادي يشوفها وغادي يقول لي علاش اختك هكا وانت ماشي هكا، وانا امي بارك عليا الجن العاشق ضربني بالمراية. هاد الفخذ خرجت لي من بوطي امي، بوطي امي. سمع سمع، باغا تنفخي، باغا تنفخي، لبسي جلابيتك، سيكليتي في الدورة اتيو باقرق باقرق باق. يلا اليوم الوالدة سكور دينا عند السيكليست نفخيني، وما انا صاحبك ما غدينا عند شي وحده عند هذاك تبيع دوك الدوايات امي. شوفي تعرفي شي وحده كدير تبيع دردك وكدير القلالي. عرفتي اش كنعرف؟ عرفتي اش كنعرف؟ الا ما نضتيش ودرتي طابليت وكنتي درتي ليا من ناكل، فهمت ولا؟ هاد الشرجم غنكحل منه ونوضي تقعدي من كنعرف ولا ما كنعرف تمك والو. ما قلت انا خرجت والو. ها هاو كان وسط اللوطو في الدرب باش نخرج يشوفني. سمعتيني ولا لا؟ سمعتي. تقعدي ديري منك بقيتي مع داك. قال لك المراة خاصها تطيع راجلها، والمراة اللي بغا راجلها خاصها دير عليه. قال لي غلاطي خصني نغلط، قال لي ضعفي خصني نضعف امي. من الحب ما قتل، راه عندنا الحب ديال الهنود امي، ما ندير ما ندير. قال لي تنفخي خصني. يا ربي نغلط، يا ربي تشوف من حالي، يا ربي يا ربي. فهمت اسيدي ربي، هادي هاد الدعوة هادي بارك، ما بقيتش بغيت والو، بغيت غير نغلط اسيدي ربي. والله الا مزاز. اجي نتايا جمع عليا داك المشقوف، جمع عليا داك المشقوف تاع الله والنبي رسول الله وعقول ليا. مالك يا خالتي شواك؟ يخليك وجليك قتلتيني. هذا لا عاي من هوك انت من هوك. هذيك السيدة اش دخلتي لها في الوسوس براسها؟ غلاضي ديري فعلي تركي. هادي السيدة راه غادا تسطى. واش تاع الله نهار الاول خديتها هكا ولا ماشي هكا؟ انا خالتي انا زوجتيني انت والوالدة لقيتوني ما فهمت راسي، لقيت راسي مزوج. انا ما كنتش باغي فاطمة الزهراء اصلا، انا كنت باغي خنسه. وقول انا الاول علاش خليتينا نسيتي تعدينا عليها؟ دابا وليتي تقول لها غلاضي ما غلاضي. اش هاد قلة الادب واش قلة الاحترام؟ صافي خالتي انا ما قلت والو، انا ما قلت والو. سمحي لي، سمحي لي، انا غلط، انا والله انا غلط. ياك الا جات قالتها لك هكا انا غلط، انا قلت شي حاجة انا غلط. لا حول ولا قوة الا بالله. تا الرجال تاع اخر الزمن اللي ولاو ما فهمتش انايا. الغلط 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 الغلط. والله يا فاطمة الزهراء تبارك الله وسطع قلبي. خبرتي راه بلا مكياج زوينة، عا كتبغي تبقاي تطلصي. انت ما عارفاش هذاك الراجل عندي الا ما بنتي اللي دايرة المكياج يقول لي مالكي صفرا، مالكي صفرا، مالكي مريضه. فين غادا بعدا؟ اش غنقول لك امي؟ انت شديت القرعة دابا الثانية. واه الصراحة ما كنتش باغا نقول حتى شي واحد، كنت باغا نخليها مفاجاة. لقيت واحد الطبيبة في واحد ال groupe في فيسبوك واعرة كتقاد la taille، حيت عييت امي نمشي نبقى بحال هكا. باش كتقاد la taille؟ كتحيد الكرش. داك صحاب الشافطو نفخفش نفخفش. بالعكس بنيتي فرمتك زوينة. لا واش بنيتي بغات تمشي تخسري خلق الله سبحانه وتعالى؟ راه ما كاين احسن من خلق الله. واحد راه غير التجميل، راه ماشي شي حاجة اللي حرام. لا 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 بنيتي لا، ملي كنت عرفتيني انا من الاحسن بلاش، من الاحسن بلاش يطير بين يديا. تا شحال يطير من بين يديك على نهار الاول فاش خداك انت دايرة هاد الشيء؟ ياك خداك عادي، خداك الله سبحانه وتعالى. ها انتما كتبغيو تدخلوا داكشي تاع الوسواع ديالكم تاع نفخفش نفخفش نفخفش. ها انت امي ما تخوتي عليا ما والو. اشنو؟ انا حطيتها في راسي، حتى هي كتمشي تنعسي كدير بخش بخش بخش، انا كنبقى نسمع في الهضرة. شوفي هذه la taille ديالها كي دايرة، شوفي هذه. ها بنيتي راه انا خايفة عليك من داكشي اللي كيديروا تاع ما خطا طبي ولا ما عرفتش شنو هو، تكوني هوك. تتولي بكايه. قلت لك غادي نصايب لها طريق، هي غنصايب لها طريق من الاخر امي، غنحيد لك وغندير في سالينا. عرفتي بلاتي بلاتي نقول لك واحد الحاجة نزيدها تسالي في راسك، بقاي تابعاه، باغي الغلط باغي هوك باغي هوك باغي هوك، راه تديري هوك وديري هوك وديري هوك وغادي تشوف وحده اخرى ثاني في الزنقة. شوف شي وحده اخرى في الزنقة نذبحو يا امي، انا راه باغي نخسر دم جوفي باش نقاتل لاطاي ويشوفني ويفرح ونكون جاية ويشوفني عاوتاني ويفرح امي، راه يطير من بين يدي والله تنتصدى. لا يطير بين يديك. كاع النهار وانت ضربي تمارك وتشوف الاخر غادي تمشي تحط السيس. سير بنيتي سير، بقاي تابعاه. شوفي امي شوفي، شوفي امي شوفي، شوفي عاتي، شوفي امي، شوفي عاتي. ما انا شايفه خليقة الله سبحانه وتعالى، شايفه وغتندمي. هانا وهانتيايا اختي دبر راسك، تطيش ليا راسك. شوفي شوفي امي، شوفي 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 امي، شوفي شوفي امي الجناب، ويلي امي بغاها صافي خليني. شوفي الجناب ولا شوفي الطرف، ماشي سوقي، دبري راسك وصافي امي. خليني ندير داكشي اللي يسلكني انا وراجلي، هو اللي يولي غادي يشوف شي وحده تولي ديالي ليا راجلي. ما تشوفوكش وزي oui قولي كلمة وحده انسى وتيري plan واعر درت لك. ها plan واعر ما مركزتيش. شتي كيفاش وقفتك تي راك غادا دافعه راه شتك وعرفتك مع الدورة، عرفتيني سبحان الله. واه صاحبي واش نبقاو ندورو معاك نفس الموضوع نبقى ندور معاك عليه ديما؟ انت راه ما فكش هاد الفعايل، ولكن ما فهمتش كيفاش حكا نجيك من الاخر اختي خنساء. هذا انا كيعجبني forme و la taille ومراتي راه انت عارفه على قد الحال. انا شتك غلطت فك صحابك شي وحده اخرى صاحبي. شوف راه بساله هذا بار طحتي فيا انا خيط مرتك، المرة الجاية غطيح في شي وحده ما غتعقلش عليك، وانت زعما راك ثقيل وبعقلك ومحصن ومرزن. واه صاحبي صافي. انت دابا شوف خوك انايا خليها بيناتنا وما تقولي واه والله ما نعاود، هي الا باقي نعاود ولا توصلك شي هضره ولا تسمي شي حاجة. صافي صافي من الحلوف، انا ماشي بربوشه وهذيك راه اختي راه ماشي صاحبتي، نعرف الشيطان وراه هادشي راه بيناتنا. ما نعاودش نوصل ياك غادي للدار. يلاه نمشيو. هذا ما كيمركش اصاحبي، هذا صاحبي لعبتو اصاحبي كيتلوط اصاحبي الدريات اصاحبي، اش بالك فيه؟ لا شنو عنده مع الشيخ؟ مع بزاف اصاحبي وبوليدات اصاحبي. اش لاعب؟ اش بان لك هذا خاصنا نلقاو شي سلخ ضروري ما غنتهلاو فيه. انت راه ما كيزكل والو اصاحبي. ضروري ما نتهلاو. وطويلة غليظة رقيقه. شتي راه ما كيحشمش اصاحبي، اش كيدير لها؟ الدم اخويا. ترى حريف يا حرام، اش لاعب يا صاحبي؟ ترى واعر اصاحبي ما كيزكل والو اصاحبي. سبحان الله. ترى 10 مرات دابا انا 3 مرات. اللحم ودي. عزيز ديال اللحم زهواني نشدوها نقبر. خصنا شي صلخه والله يجي نصلخ امو والله. دابا شنو هو بنادم يفوت الدرب. يا صاحبي وما كيمركش الدرب وخلاقه وعايش هو والو كلشي صاحبي. تولي تشي بنيتي وتفعل معاه هذا. يلاه تفعل معاه. عطيو شي صلخ والله شي نصلخو. يلاه مشيو مشيو. والله يا امي قلت بحال هاد ال forme اللي وريتها، والله الا في واحد المجلة كانت عندها بحال هاد الممثلة، اي نولي بحال هاد ال forme والله ما يبقى يخرج من الدار. مكواني مكواني يا جوشه باش نتهنى منها. الساعة 2 غادي سطيها يا بنيتي. يقول لها هادو جوج دراجين، واش انا كل مرة نبقى نرد لك عقلي؟ مادام مشيتي عند الطبيبة ضحكت عليك لعبت عليك، اشنو قالت لك؟ قالت لي 10 الرزمات. كيفاش 10 الرزمات ديال 10 المليون؟ 10 المليون؟ طيحتي داكشي اللي عندي واحد شوية ديال الشحمه طيحتها لي الخلعة. اويلي على 10 المليون، اويلي عطيني 4 وندخلك للصاله نبقى عليك زدام عاد نبقى كنيت. تمسطيهم اللي كتقول لي 10 المليون. امي روح قولي خرجت بحال هكا، قال لك انت حامله بيا كتعصبي بحال هكا كاسبه صحتك، داكشي ما كسبتهاش. لا راه عرفت راسي بانك غنولدك وغتعصبيني نيت بصح نيت. واش عندك شي طانطو، عندك شي عقل، عندك شي راس كتقولي 10 المليون؟ تخيلي يا امي. تخيلي معاها امها، تخيلي يا امي. عبركي تبارك الله امي، تخيلي بحال هكا. يا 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 راه مسطيه، ترى واخا تغلاضي غادي يخرج الزرقاء وغادي يشوف غلط من غلط من غلط من. وقال لك امي واحد المثله كانت قالت لي حلاقه، اش قالت لك؟ خليني نقول لك المثله امي سطيتيني. قولي اختي المثله، قولي قولي. قال لك الراجل اللي خرج من الباب تاع الزنقة ولا دخل تاعك عامل قدامت قدامت بنيتي، هذيك كانوا كيقولوها الاولين تاع الزنقة ديال الناس وفي الزنقة ديال الناس وفي الدار ديالك. قدامت بنيتي يا ولا في الدار وفي الزنقة تاع كلشي. سيري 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 سيري. عرفتي علاش؟ لحقاش داك التليفون ديك اللي في الزنقة دخلها في التليفون. وسيري انت اللي درتي الفرزيات اللي والده وحده طاروطوناج ووالده وحده مسكينه مسروطه، تقولي لي كنت والداني مجانبه. باص والله الا باص. بعدي مني يا امي غندبر في هذيك 10 المليون ولا عرفتي اش غديري. كاين على ال pharmacien هذاك درتك واحد الفاينات اخر تا هو كيقولوا لي غنخلطهم ونشرب ونهني راسي. امي انا مالي؟ عرفتي اش غنقول لك اختي؟ ديري اللي بغيتي ديري، قهرتيني يا دله. ديري ال traitement، سيري ال pharmacien، تلقاي الطرام، نقزي من السطح، كولي ما عرفتي شنو هو. ماشي سوقي اختي، عيتيني. هادشي فاش فالحه امي، راكي عارفه العيالات. ناري قهرتيني، ناري قهرتيني، ناري ملي كتدخلي وانتي باغا نغلط باغا ندير باغا نفعل طيبة فرج غادي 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 قهرتيني. سير اختي بعدي مني الله يرحم باك. ايوا ما يحس بالمجهود. انت صيفطتيه بكري وبغيتيني انا نصيفطو، راه يقول لي دفني حيه ندفن حيه. هاد الوقت راه ما بقاوش الرجال قلال، اللي شديتي شي واحد عاطي فيه. خمسة اختي الله يحفظك بلا ما تقولي غير راك انت خويا، راه ما نقول حتى شي حاجة. والله اختي ما عرفتك، شي كون عرفتك والله ما نتبسل عليك. واش انت مولفه كتبسل على الدريات في الزنقة؟ لا ولكن راه العين ما فيها عظم. سبحان الله، راه اللسان اللي ما فيه عظم. هاد الخطرة عرف راسك على من كتهضر وعلى من كتنق. راه بزاف. دابا انت ما تقوليش لا، حيت الا مشات تعرفتها غدير ليا طال. وصافي هذيك راه اختي، راه ماشي صاحبتي، راه كون هاني. وصافي جمع راسك. صافي صافي، سير هاد القهوة ماشي في البيت. صافي. الصراحة قولبوني عطاوني فاطمة الزهراء. والله الا هاد المقادير موجودين، خاص نحيد مني العكس. والله ماشي حاجة طبيعية ونخسر الفلوس. زيد العسل الحر. زين اهلا، امتى جيتي؟ دابا كدايره؟ لاباس. لاباس عليك؟ الحمد لله. انت بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. مالك؟ والو مشغولة مع واحد الوصفة. سبحان الله الشريف، انا راه جيت عندك ماشي تبقاي تقولي مشغولة بواحد الوصفة وجوج وصفات. مالك اصاحبتي؟ واش هادي الخاوه؟ وانتي حيتاش الخاوه، حيتاش تي تبارك الله طاروطوناج ما عندك على هم هازان. راه خاصني كعارف. واش هاكا خودي، راه كيتعطى خودي. واش انتي من نيتك راه تخرجي على راسك؟ شنو نخرج على راسي؟ مشيت عند الطبيبة الاولى دات ليا مليون، نقصت ليا الكرش، قلنا ماشي مشكل. غا دازت سيمانه رجعت كيما كنت، جنابي دلاو. وحده قالت لك 10 المليون، من نجيب لها 10 المليون؟ سرك، عرفتي شنو هي سرك؟ هي سرك. انت غتبقاي طولي من طب لطب، من هادي لهادي، راه كي كتخربقي، راه غتخرجي على صحتك. ماشي سوقي يا اختي، المهم ندير داكشي اللي كيبغي راجلي. انا خاصني نتقاد ونتصايب، يدخل يلقى شكل ويخرج يلقى شكل. ما كرهتش انا والله ما كرهت، المهم يبقاش يتفرج ليا في دوك الشيخات وغادي في الزنقة وجاي في الزنقة كيسقي في عويناتو. مالو عنده الزين في الدار وما يعرفش ليه، وخاصني حتى انا ندير شي حاجة على قبل الراجل. وصراحة بيني وبينك راجلك اصلا عينو زايغه باش تعرفي هاد القضية. فين شتي؟ باش عرفتي؟ انا ما شفتوش، راه كلشي باين. كيفاش كلشي باين؟ اي راجل كيبغي مرتو تكون مقاده ومصايبه وكيتشهى في واحد الحلة اللي تكون بها زوينة، راه حلال هذاك الشيء ماشي عيب. وراك كتخربقي. ها انا كاملة، ها الفورمة، ها الزين، اش درت بيه؟ عندي شي راجل؟ راك يا مريضه في راسك. عقدتيني، اش قاعدة كاع نبقى نشوف فيك كنتفقس ونموت، نقول يا ربي يا ربي يا سيدي ربي، نكون غادا وتعكلني شي حاجة ونبقى عصا سحريه ندير ليا ها نولي ما عرفتش. والله ما عرفتش، واقيلا حنا راه ماشي خواتات، باينة. وراه ماشي خواتات، حيت راه انت تسطيتي، راه باينة ماشي خواتات. او والله حتى تسطيتي. ولا عرفتي؟ شوفي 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 غنلقى لك الحل. مزيانه. تعرفي شي حاجة ولا موالفه بيها وما قلتيهاش ليا؟ لا انا عارفه اني كندير شي حاجة راه اختك صاحبتي. واش انت راه كتشوفي كلشي بعينك، راه كبرنا في دار وحده. زيدي قولي. انا واحد الدريه صاحبتي شافت شي وحدين في الفيس ولا ما عرفت شنو داكشي فيس. غنجيب لك النمرة ودوي معاها. ماشي مشكل، عطاي ليا. اش كيديروا؟ كيعطيو شي وصفه، كيبيعوا اللحسه، اش كيديروا؟ ماشي مشكل. شوفي نشرب اللحسه، نشرب الفانيد، ندير اي حاجة، اي حاجة داكشي اللي كيدور لك في دماغك، اي حاجة قالوها ليا نديرها، ما عنديش قرابة المشكل. المهم اختي انا غادا نسول لك الدريه وتعطيني النمرة ونعطالك ودبر راسك. واخا اختي الله يرحم لك الوالدين. ماشي مشكل. فين هي ماما؟ راه في الكوزينة. وبلاتي نوصيك، غيجي عندي مرة في 15 يوم، الله يرحم لك الوالدين. علاش انا كنتفقص؟ شوفي اختي غنمشي نشوف ماما وغادي نمشي في حالي، انت راه بالك معاك حرام. سيري بيت تا هو اليوم روبو غيدوري بينا بحال هكا، نبقى نشوفك ونتفقص. ماما خلوسي ويدا شحيمه كبيرة بخير صحيحه امور توضح الله هذيك باردة. وراك عارفه انا امي مريضه فقر الدم. ويا بنيتي الله يشافيك امي. الحمد لله. كدايره الامور؟ ومصدعني ديك البنت، غتسطيني ديك البنت، غتبقى تابعه داك الراجل، باغا تغلط، باغا دير، باغا تمشي على الطبيبة، باغا تزيد، باغا دير. هذا لا بنيتي. وامي شوفي انا ريت باغا نقول لك واحد الهضرة وانا ما قدرتش نقولها لها. الله يسمعنا خبر تبقى بيناتنا. وعارفه امي. لا هاني بنيتي. كنت ملي كنت جاية في الطريق راجلها بدا كيتبسل عليا. شنو؟ بدا كيتبسل عليا ملي وصلنا باغي ندخلوا للدار قال لي حقه محقه ما تقولهاش ليها وراه ما عرفتكش انت يا خنساء. استغفر الله العظيم. هذا عندو. امي وانا ما بغيت نقول لها والو حيت انت راكي عارفاها اصلا عندها حساسية مني، ولا قلت لها صافي كملات حقا نزيدك، قالت لي ما تبقايش تجي عندي للدار. علاش اختي؟ حقه محقه راجلي انت فورمتك وراجلي. واخا لا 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 خصني ندير معاهم شي حل. لا هادي غادا تبقى تابعاه والله بنيتي غتسطى ليا وانا اللي غنوحل فيها. لا لا وعرفتي شنو دابا كتقلب، ما عرفتش باغا تزيد وما عرفتش باغا دير. ويه وانت السيدة راه قالت لها الطبيبة 10 المليون. وميلوش مني 10 المليون. يلا خليق الله سبحانه وتعالى كيبغيو هكا كاين يخسروها وفي الاخر كيتصابوا بالامراض يولوا يقولوا يا ندامتي. والله يا ماما انت غادي تندم، وانا راه عييت ما ندوي معاها ولكن راه ما كتصنتش. هذا ندمات غير هي باقا ما حساتش، هي راه ندمت واني باقا ما حساتش. لا خصني ندير شي حل نفارقهم، ما حد باقا والو نفارقهم. وامي واش هذيك عارفه تفرق عليه؟ راه كتموت عليه، راه مصاب ما عرفت دمها تعطيه ليه واي حاجة ديرها على ودو. وابنيتي وانا غنتسطى، سطاتني شنو سطاتني منين ندخل عنده ونقول لها انت وليدي راه هاكا، كيقول لي لا لا ما ندير لها والو، انا ما ندير لها حتى حاجة، هي اللي معصمالها. يلا ومن نمشي عندها هي تقول لي ها بقى ها كيشوف هذا، كيشوف الشيخ التليفون، كيشوف هادي، قلت اختي هذا لا عييت. الكلمة الاولى والاخرى الله يصابرك، انت اللي بقيتي لنا من بعد الوالد. ويا بنيتي بلا ما تبقاي تعصبي راسك وتمرضي راسك. لا نطلع لها. سيري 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 غادا نمشي نبرك بشوية نمشي. لا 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 تاكلي معانا. ما كي جاية عندها مرحبا والف مرحبا. سيري راه داركم هادي قال لك مزيان تبارك الله. لا حول ولا قوة الا بالله. بقات لي تنكسيبتو. لا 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 هذا خصني هذا 222 223 تاع الصح هنايا 221. يا ربي دبر لينا شي pouvoir يا ربي، بينا فيها بحال هكا خيتي، واخا فيها تبعكيك في التليفون ولكن بينا فيها. شكون؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. livreur. اختي الاحمد ديالك. شكرا. ما تعطلش عليك اختي. لا ما تعطلتيش عليا. قول لي ماشي مشكل خليها لي. شكرا الله يخلف عليك. الصحة والراحة. الله يرحم لك الوالدين اخويا. شكرا. سمح لي زعما بغيت نسولك واحد السؤال، هاد الشركة تاقه ياك؟ شحال وانت خدام معاهم؟ الله ودي اختي السي حبيب والسي جمال الله يعمرها دار، مازال كنت خدام مع واحد قبل منه سميتو معاذ، واحد النصاب واحد الشفار الله ياخذ فيه الحق، ولكن هادو مهرلين فيا الصراحة اختي ما زدلاوش والله. اختي ولا ثقة و produit نقي على حسب المعلومة اللي عندي، حيت انا ما عرفتش هادشي كنتو راه كياخذوا حتى دوك الدريات ديال الثقة، راه كتشوفي تبارك الله الحنان. هو هذا علاش فعال اختي. صافي شكرا الله يسخر. الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف. يا ربي الحبيب، يا ربي الحبيب يجي الفرج على هاد الدواء في يومين، يومين بزاف، نهار شرب عليا الباكيه كاملة، انغلط انغلط اسيدي ربي، يا ربي يا ربي. هاد الدواء اللي جايبات خيتي ما عرفتش كي غادي يكون داير الصراحة، راسها قاصم كتصنت والله. على سلامتك. الله يسلمك. اش داك العجب؟ ايوا هذا هو رحمه الله ان شاء الله باذن الله، هذا هو الاخر ليا. وليت انا طاره وطوناج، مابقاش يعايرني الراجل، ولا يتعامل معايا مزيان، ما يبقاش يتفرج في سعيد ولد الحوات. ياك وفيقي من القلب، انا راه خايفة عليك اختي. اش تخافي عليه؟ هادشي راه ما فيهش الثقة، وهادشي راه ديال ال pharmacien ماشي عشوائي. ديال ال pharmacien اخبار كيجيبوها الاخرين، حيت ما كتصنتيش. اخبار يجيبوها الاخرين؟ مالك عاودوا لك عليا كنضرب الحجر ولا كنتلاقى الطوبيسات؟ عارف فاش كتقولي؟ هادشي كله كنديرو على قبل الراجل، ما نبقاش ديما نقولها لك فين ما نتلاقى معاك نقول لك على قبل راجلي على قبل راجلي. انت فاهمه الموضوع، انت يا عاونيني يا ضربيها بالسكته ولا سيري اختي لدار باك. كتجري عليا من دارك؟ ما قلتي عيب، انا داوي على مصلحتك. عاوني بحالك. اش من كنجري عليك حتى انتيا؟ الله الميمه. سمعت الباب كتليطو، شكون؟ livreur. livreur؟ هي شي بيتزا ولا شي احسن من البيتزا؟ انا اللي غنولي بيتزا. الدواء شوفي وردي لي. قالت باغا تغلط. الدواء طيب شحال؟ هذه اللي قلتي لي ما عرفتش شحال 300 درهم هادي. هذا هو اللي كيخلط. وجدوا واحد 500 درهم اخرى ديال يا اما الكفن والقبر يا اما شي عملية جراحية. انا الخايب. انا نقول لك بحال كتشوفها بعينيك. بحال كتشوف انا ما كتصنتش. تصنت ولا شبرك؟ انا هادشي علاش كنت جيت. سمعي انا داك بلاتي انا كندوي معاك. سمعيني، ديك النهار فارسه معاها قلت لها عومي ببحرك، الا قدرتي تعومي في البحر عومي، انا ما عليا نجيب لك عمايو تعومي به. داكشي اللي كاين امي. فهمت ولا لا؟ حياتك هذيك برا راسك شرق ولا غرق بقاي تابعه. عينا ما ندوي معاك ما باغاش تفيق. انا مصدعه راسي معاك. سيري تتي سيري تحلك الفم تتي معاك. امتى كبرتي؟ ربي السلام، كاين اللي معقدني في حياتي قدك. على السلامة. الله يسلمك يا خالتي. الله بداك معاك على الباب بلا ما تسمعنا نيس. دخلتك وجه الله والنبي رسول الله، واش انا دايرة فيك شي faute؟ لا. دايرة شتي مني شي عيب؟ علاش تقول هاد الهضرة؟ كنهضر معاك جاوبني على قد السؤال. وانا ما عمرني منك شي عمرنا درنا لك شي حاجة ولدي. لا. لا. واش بغيتي عليا الدريه؟ بغيتي تصدي عليا؟ بغيتي تخرج ليا عليا؟ شو حالتك كي ولات؟ شو حالتك كي ولات؟ ما تصيفطت عليا شي دواء ولا ما عرفتي شنو هوايا كي ولات؟ الله يرحمك يا خالتي الله يهديك. واش النهار الاول بغيتيها كما كانت ودابا راك على ديري الفانيد، انا شفت هادي، انا عجبتني هادي، انا كدا انا كدا انا كدا انا كدا. ها عن ربي، ها عن ربي، الا ما عطيتي ساعة البنت وعطيني حتى انا اتساع، راه مرضتينا ولد الناس. خالتي ملي دابا رجعتي لي اللومه انا وليت بحال انا دابا اللي كنبزز على ديال. ايوا شنو هي فين تقول لك راجلي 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 بزاف بزاف. انا كديرو بخاطر، هي اللي كدور كتجري وباغا الدوايات وباغا قيامات. كون ما كنتيش انت كتزلل لها على ودنها وكتقول لها فلانه دايرة فلانه هادي تعالي شوفي هاد الشيخه تعالي شوفي هادي، ما غاديش هي تلح لداكشي، ما غتلحش لداكشي. صافي خالتي دابا صافي. صافي هادي ماشي صافي، قهرتينا عييتيني. هذا لا دير لي شي حل. او غنديرو هاد الحل صافي، كوني هاني، هاد الحل ان شاء الله غنديرو. زيد الطريق. ندمت على النهار اللي جبتك لبنتي، ندمت. قلنا زعما كان ولد عائلة ولد الناس وجوج الوالدين احسن من يضحك على شي واحد ولا تلاقى مع شي واحد في الزنقة. ساعة طلعتي حتى قول لي عبد. الحمد لله. سيبتك البارح تلاقيت بها بقات كتشكى عليا منك. معليش داير شان؟ اش داير شان؟ نفس الموال. والو خويا جالس عليه ما بيجي داخل مع باب ديال الخدمة، جات عندي قدام الباب قالت لي حاله، قالت لك عمالك مع بنتي، بديتي تقول لبنتي تنفخي ديري فعلي كذا. اخويا عبد الله يهديك، عطاك الله واحد المرة زوينة وظريفه غادي تخرج عليها. صافي انت عارفني انا عزيز عليا المراة تكون شوية غليظة وعامره. بنا في العظامه مسخط الوالدين، مش عارف. شوف ما بقاتش في ال forme، ما بقاتش في العقلية كي دايرة. تقدر تجيبها برك داكشي المواصفات اللي باغي وتكون عقليتها zéro. انت خلينا من هاد الهضرة، هاد الهضرة قديمة. ودابا شوف نهضروا على حاجة اخرى. دابا راه صاحبي راه بنادم ولا كيقلب على شي حاجة تعمير العينين. تنسى بنادم. شوف واخا الثلاجة صاحبي انت المراة هذيك راه اهم حاجة هي تكون مقشانه بديك السيدة وعقليتها زوينة وتزيد شوية في حياتكم مزيان. اسمعني دابا من ناحية الاقتناع انا مقتنع بها، هي راه فيها بزاف ديال الحوايج زوينين، غير هو فورمتها اللي ما عجبانيش. خويا عبدو انا في بلاصتك هاد الفكرة مبغاش تحيد لك، غنخدم ونتقاتل نطلع من ال salaire ديالي وتزوج بالمراة الثانية خوذها كيف ما باغي انت. واش انت مسطي؟ واش عارف فاطمة الزهراء تخليني نتزوج؟ هذيك الله واخا تعرف تصفيها اليوم تخليك تتزوج اصاحبي. ما عطاتها كل حسا خويا وهني الوقت. لا حسا واش منيتك السفيان؟ حتى دي فكرة ناضيه كاع كما درنا، هي عقليتها زوينة وكل شيء زوين وكتعجبك وصافي. انا نكوموندي لك عندك راه الشينوي راه كيبيع اللحسه، يلاه بالي دابا واحد السطور ديما كي كنشوفو كيدير. اش بالك ونهنيوك original سير على الله. هادشي راه ما كيدخلش ليا لدماغي انا، حيد عليا هادشي هذا. علاش اصاحبي؟ خويا خويا الله يرحم الوالدين شربت الليمون عندك. سبحان الله خويا حيد ليا السطور هذا، انا غادي ناخذ شي noir انا كاع حل بهاد العينين. ودرنا معاه وحله خلي يدبر راسك. عجبك شوف صافي الله يرحم الوالدين بقيت سعد خويا نهار طيح في شي مشكل بلا ما تجي تشكي عليا وتبكي عليا صافي توصل ديك الحالة ديك الساعة الله صافي الله يرحمكم وبعدوا مني وتضحكوا عليا درتوا لي ضحكه صاحبي لا حسن ولا ما لا حسن. يلاه حنا ولينا كنديروا دابا حنا درنا معاك المزيان، حنا بغينا نقادوا لك امورك. سير اخويا الله يسهل. زيتي من السفر شوف واش تمالك هاد الحالة؟ تمالك قلت لك واش انا قلت لك ديري هكا وقلتي لي بغيتي الفورمة، قلت لك بغيت الفورمة ما بغيتش هاد الروينه هذيك كحلة اللي وليتي فيها. شوف حتى انا وليت كنجلس وكي الخير شايط. شتي باش تخرجي عليا؟ انا ما كنضحكش، انا كنهضر بصح. هادشي اللي درتي بحالتك ومالك وليت زوينة حتى انايا وغليظه وعامره بشوية بلاتي. غليظة وعامره والمصيبة انت كيفاش درتي لهاد الحالة هادي؟ شكون هاد الطبيب ولا الطبيب اللي دارت لك هكا؟ ماشي الطبيب، مشيت شربت واحد الفانيد وقلت لهم بغيت نولي بحال هذاك الشيخه اللي مع سعيد ود الحوات اللي كتعجبك وتخرج لي ال forme بحال هكا زوينة. شوف شو تسقيني واش بغيتي تسالي معايا؟ هاد شوية الكرش راه غنحيد. سكتي انا اللي غنهضر دابا، انت اللي كنتي كدوي دابا انا اللي غنهضر. بغيت نعرف اول حاجة هاد الدواء منين جبتيه؟ شفتو من الفيسبوك. الفيسبوك؟ واش انت يا عباد الله داير بحال دوك العيالات اللي كيبيعوا الدواء في الجوطيه، انت اللي لقيتي الدواء تشريه في الفيسبوك تشريه في الجوطيه تشريه، وانت حتى العيالات اللي شتيهم تقلب عليهم وفين ما شتيهم يعجبوك، شتيهم في الفيسبوك يعجبوك، شتيهم في اليوتيوب يعجبوك، شتيهم في السوق ومالي انايا؟ مالي ها انا اللي بغيتيها فيا الطولة فيا التجريده، انا وليت طول ماشي حتى طاره وطوناج. مالك تعيب عليا؟ وشو دابا نخرج للزنقه وشوش غيديروا عليا؟ واش باغا تسطيني؟ وانت عضلة خارجه لك هنا قداش وهنا قداش وكتقولي لي راك غلاضيتي وزيانيتي. شوفي انا هادشي ما قابلوش وهاد الضحك راه ما كنقبلوش. انا راه مزوج ابو زعيته، راه انا مزوج فاطمة الزهراء. ومالك كي جيتك دابا راه في الدواء قالوا لك خاصك تشرب غير حبه في النهار، وانا باش نغلاض في يومين ضربت الباكيه كاملة. داكشي علاش وقع لي بحال هكا، بغيت نزرب قبل ما تجي من السفر، ولكن راه ولات عندي فورمه ناضيه. شوفي هاد البساله هادي راه ما كنحملهاش، ما عنديش مع هاد البساله وما عنديش مع الضحك الخايب. هاد الروينه اللي درتي في هاد الحالة غتمشي غتقادي حالتك، ما غتقاديهاش غادي نفكها انا وياك هاد المصيبة. الشريف على السلامة. شتي الحالة؟ شتي الحالة فين وصلتي؟ اش وصلتيها؟ انت اللي وصلتيها. الله يرحم الوالدين. انت اللي وصلتيها، انت اللي وصلتها. شو كي ولات؟ شو الشحومات، شو الشياطه، شوف انا ما عمرني ما شفت انا شي مرا غليظة من هنا، ما فهمتش انا، ما فهمتش. خرجتي على راسك مشيتي فيها، فهمت؟ قيدي ليا خالتي، جلسي ندوي معاك الله يرحم الوالدين، جلسي بغا ندوي معاك شي. انا شكون عارفه انا عزيز عليا دريه تكون زوينة تكون عامرة، ماشي تكون بهاد الحالة هادي. انا شي واخا ديك الحالة اللي كنتي بها بعداك تقابل لك، ولكن هاد الحالة اللي انت بها هكا راه كلشي غيضحك عليه. سمعت على ودنيك، سمعت على ودنيك، قلتها لك، قلت لك راه كيما كنتي. مامي اشنو خاصني وقيلا نزيد نغلاظ من وجهي باش نغم ان شاء الله. انا بغيتك تغلاظي من راسك، انا بغيتك تنوض لك هنا بوقاله وهنا بوقاله. يخ ندرت على النار اللي ولدتك فيه. تفو صافي هادشي اللي بغيتي، هادشي اللي بغيتي امك دير ليا بحال. شوف نعطيك مولا ديال السيمانة غتقادي ليا هاد الحالة، ما غتقاديهاش دار القادره. السيمانة مالي انا كي جيتي قويلي كي غندير لها انا السيمانة نشد برا ونخشيها ونفش راسي والو، وانا وليت بحال هكا. وانا ما قبلتش عليه حتى يقبل عليا سعيد ولد الحواس، ما لاش فاع. وبقيت كنتعجب وكيفاش نسيتيني، بقيت كنت خنساء حلك التليفون. الله يولي شوف ما سمعتي والو. راه دايرة حاله، راه دايرة حاله على داك الشيء، على ديك الشوهه وديك الفضيحة اللي دارت. عنص من هوك ونص من هوك، تقولي بحال بنادم وملصقه في جنابها. وامي راه من حقها، واش هذيك حاله وصلت ليها بقات تابعها هادي دير هادي زيد هادي من هنا، مالها على حالتها. فين وصلوا دابا؟ اشنو وصلوا للطلاق، وصلوا للطلاق. شوي غادي يقول لنا جمعوا حوايجكم وسيروا. المهم شي حوايج وحنا غنمشيو. راه ما كتصنتش راسها قاصح. وبنيتي رانا عيت ورانا عيت ورانا عيت ورانا عيت. وصافي ما تبغاش تبقاي تفقسي في راسك. وعيت ولا خرجنا راه غتوحد فيا، ورانا خرجنا راه غتوحد فيا. كل عاد خرجنا حنا بجوجات وتبقى هي عنده، راه غتتخمج ليا في الزنقة وفي دوك غندير ليها. وما كتصنتش عينا ما ندوي معاها، لا حقه انت غليظة عليا لا حقه. ما فهمتش انا، ما فهمتش ولا تسطات. كيكثروا الشان الرجالة اللي بغاو الرجالة كيديروها هما، تيولوا هما مصيدين. انا كنقول على الراجل خير هنا راه يجيو يلوحوها، ودابا ما العقل عليها. لا اختي ماشي كلشي، لا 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 ماشي كلشي. كاينين ولاد الناس، كاينين غير هما ما ملاقيش مع بعضياتهم. هادشي اللي كاين، ديما الخير كيتلاقى مع الزين والزين كيتلاقى مع الخير الصراحة. امي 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 شوفي تبكي على ايامك وعلى سعدك وعلى ويلك. هانتو ولا لا؟ امي ما قدرتش نمشي للحمام وضحكوا عليا امي، قالوا لي نايضه الكعبة كعبه. واضح تضحك في راسك. ايوا ضحكتي لي والله حقي. ايوا امك دابا اشنو دابا اش باغا؟ امي قال لي ما يبقاش ينعس حدايا وما يبقاش يهضر معايا، وقال لي جمعي حوايجك غديك. من حقه، من حقه سرك، من حقه. قال لي غديك. انا بغيت يدخل عليك الضره باش يلاه تعرفي اشنو كاين. بالله تفقي من القلبه. كنحس بشي حاجة كتجبد هنا، سبحان الله، شي حاجة كتكبر واحدة اخرى هنا. امي اختي خال انا بريئة منك اختي. غيطلق. ودرتي الشوهه في راسك، الشوهه. انتوما les hanches امي، les hanches les hanches نوريهم ليه هو اللي جاي توريهم لي انا. مابقاش كيجيو قدي الحوايج، مابقاش يجيو قدي. انت خاصك شي خنشه. لا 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 لا، وين غتولي دير ليزور ليزور. انا كنحاول معايا وليت غنجيب لك واحد الشوهه. لا دابا باش فاريتيها معاه وباش فاراها معاك. وقيلا غيطلقني امي. ومعدنا مرت بانا كي غنديرو جرات عليكم كي غنديرو. خليت الروينه اسمح لي، راه داتني عيني نعست. هذيك الفاينه اللي كنت كنشرب كنعس. امك مشات هي وختك ياك، جمع حوايجهم. فين مشاو؟ مشاو بحالاتهم، فهموا راسهم. بقيتي غير انت بقيتي ما فهمتيش راسك. كيفاش فهموا راسهم؟ واش قلتي لاختي وامي؟ امك وختك مشاو بحالاتهم، دابا بقات غير نوبتك تتلحقي عليها. ياك دابا فرطتي فيا. خاصك تعرفي واحد القضية، هو انه انا مزوج مرا باش تهز ليا راسي، ما مزوجش مرة باش تهبط ليا راسي. ياك دابا وليت انا مهبطه لك راسي. شوفي هاد الحالة هادي، واش هادي حاله هادي؟ انا هما اللي كنت مقابله. هادي حاله، هادي حاله ديال المراة مزوجه، راه كلشي كيضحك عليا، راه وليت شفاير ولا كلشي كيتشفى فيا، الزنقة كيضحك عليا بنادم، البراني ولا كيضحك عليا، هادي حاله هادي. انت اللي درتي لي هادشي انت، وكنت بخير عليا انت اللي بقيتي عليا، بغيتك تغلاضي، بغيتك ديري الجناب، بغيتك. شوفي الشريفة، سمعيني الله يرحمك. الله يرحمك الوالدين، الله. وانت سمعيني انت، الله يرحمك الوالدين انت. اخر مرة واخر نهار غتزيدي عندي في الدار هو هذا. غتجمعي حوايجك وغتجمعي اي حاجة بغيتيها في الدار هزيها. وسير الله يسهل عليك. اخويا انا مزوقه بك. انا ما بقيتش حامل، ما بقيتش باغيك. انا ما باغيكش تعيشي مع واحد ما باغيكش. ما عنديش فين نمشي اخويا. وتبقاي مع واحد ما باغيكش. oui كنعيش. ما كنبغيكش، ما كنحملكش، ما كنبغيكش، ما كنشمكش. ما كنت ترضاي تبقاي مع واحد ما كيبغيكش وما كيحملكش وبغيتي تعيشي مدلوله، عيشي مدلوله. انا راه غادي نتزوج باش تكوني عارفه. بغيتي تجي تخدمي خدامه عند مرتي قاه. الله يرحمك الوالدين، الله يرحمك الوالدين، الله يرحمك. كلمة وحده راه قلت. سيري الله يساعدك، جمعي داك الحوايجات ديالك، سيري خلا وجهك. انا راه غنتزوج، انا غنتزوج وانتي ما بقيتيش مراتي، انا وياك ما بقيناش نتلاقاو جوج. سالينا هادشي هذا. هيا خد لك الحق. الحق ياخذ التنيت. خد الحق. خرجتي عليا، الله ياخذ لك الحق. ما بغيتيش تمشي. الله ياخذ لك الحق. الله يتعرف فين خلصك.